شوي شوي. احمد، احمد، الو احمد صاحبي، حل الباب. شتك تكفنتي، غنصلي عليك صلاة جنازة ولا؟ انت كاع سيري تلبسي شي حاجة في حياتك وجي جي جي جلسي الارض. سيري تقعدي تلبسي شي حاجة، تديري بحال ديك كروفيطه رواية كيزوقوا بها بسطيله. اخوانا، نعاود نذكركم، غدا مع 10 ديال 10:30 غنكونوا في ال live. غدا كاينه عندي الجولة الرسمية مع فوبيا الجزائري، فكنتمنى حضوركم، لا المكبسين لا المشاهدين لا الداعمين يكونوا معنا غدا ان شاء الله. جولة وحده ديال الموت ان شاء الله، غتكون جولة كبيرة غدا ان شاء الله مع فوبيا الجزائري، غدا ان شاء الله باذن الله. سجلوا عندكم، مع 10 ديال الليل ديال اوروبا غنكونوا فاتحين live، 11 ديال الليل ديال اوروبا غتكون الجوله. عندنا جولة وحده فيها 5 دقائق، يعني غتحيدوا لي 5 دقائق من وقتكم مع 11 ديال الليل. حنا غنفتحوا قبل مع 10، 10:30 نكونوا فاتحين، يتجمعوا الناس وداك الشيء. 11 كاينه الجوله. شكرا كاع الناس اللي غيكونوا حاضرين معنا. السلام عليكم. دابا هكا مزيان؟ دابا مزيان، سماك الله. ماشي سنة. واش شنو هادشي كيصفر عندك؟ كوكوت؟ اه، يلا درت السحور، درت الروز. طفيه طفيه، تنسالي وهاد تلقي ديك المصيبه. هكا OK، صافي سديت هذا. اسميتك؟ سناء. اه، هو اللي كاين تما كينقز حداك، قول ليه يمشي يقلب على راسو، يمشي يقلب على راسو، خليك تتسالي وجهي. السلام عليكم. سلام. سميتك؟ سناء. شحال في عمرك؟ 26. انا 26 عام. فين ساكنه؟ الامارات. انت دابا في الامارات؟ آه. شنو بلاصة في الامارات؟ دبي؟ لا، عجمان. راس الخيمه؟ لا، عجمان. عجمان عجمان عجمان، مزيان. ايوا انا بعد رمضان غنكون تم، كاين شي ترحيب؟ مرحبا بك. ايوا الجو كيدير تما؟ مزيان؟ زوين. ايوا المهم كاين تما ما يتكال، ماكله كاينه ما يتكال، الماكلة برا كاين فين تكال، بلايص زوينين؟ اه، كاين المطاعم، كاين كلشي. هاكا. قولي لي انت فايته مزوجه؟ لا. اه، فين كتشوفي؟ شوفي، يا هضري معايا يا سيري كملي معاه وتجي وعاودي يجي مرة اخرى. صافي واخا. عاودي الاسم ديالك. سناء. فيش شحال في عمرك؟ 26. سنة، 26 عام، في الامارات. هي مع مزوجه، مطلقه؟ لا، ما مزوجاش، ما مطلقاش، ما عمري ما تزوجت. عزبه؟ اه. اش كديري في حياتك؟ كنخدم. فاش؟ كوفي. كوفي؟ شنو هي كوفي زعما؟ قهوة. خدامه في القهوه، هاكا. الاغلبية ديال البنات اللي طلعوا معايا من الامارات هنا في هذا البرنامج الزواج اما خدامين في الكوفي، اما في المخاور، اما في العطور. واش هادشي اللي كاين في الامارات ولا؟ اللي ما إما عندوش اما خدامه في الصالون كتنتف الزغب ديال رجليه. آه، اللي ما عندوش اللغة وما عندوش يعني شي دبلوم او شهادة، عاد هما الخدامة اللي يقدر يخدم. هاكاك، واخا. قولي لي، انت كتكمي، كتشربي، كتشيشي، كتغبري؟ لا، ما كندير حتى شي حاجة. وما يمكنش. والله ما كندير شي حاجة. مشان ما كتشيشيش تما؟ لا والله ما كنشيش. او الشيشة انا قالوا لي تما راه بحال كاس الماء. آه. عادي، كاينه الفيب بزاف، ولكن ماشي اي واحد غيشيشها. انت ما كديري حتى حاجة فيهم؟ لا، ما كنديرش شي حاجه، الحمد لله كندير. صلاة كتصلي شوية ولا ما كتصليش؟ لا، ما كنصليش. علاش؟ ما كنصليش، كنت كنصلي ما بقيتش كنصلي. واش هاد السيد اللي باغا تزوجي به غتمشي تتبعيه فين ما كان، ماشي هو غيتبعك؟ اه، فين ما كان غنمشي. شحال خصو يكون في عمره؟ عادي، ما يفوتش 35. اعطيني ما بين وبين. ما بين 26 35. اه. ما بين 26 و 35 عام. ما بين 26 و 35 عام. هذيك صاحبتها راه حلفات ما تتبدل بساعة اخرى، ما عرفتش علاش. شنو هما المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ كتشوف فيه؟ علاش كتشوفي فيه؟ علاش؟ ما كنشوف فيها، كنشوف هكا. انا من النوع اللي كيبغي يفكر، كيشوف في جهة اخرى. ما عادي، يكون غير ولد الناس وصافي. شحال قلتي العمر؟ ما بين 27 و 35. شكون اللي عنده هنا 27 35؟ طلعوا الطريف. اللي عنده 27 35 طلعوا. مازال كتفكري؟ اي، تحرق ليا الروز. قلنا لك تفعلي البوطه. ورا السحور غيأذن دابا شويه. السلام عليكم. عليكم السلام. دير كاميرا دير. مرحبا، شعل الضوء. آه يا ربي، السلام عليكم. خويا حيد. طيب. نصلي دوك لي زياد نصلهم. ما غاديش تسمع لي الصوت. لا، غنصلهم غيتسمع. الو. عليكم. مسح الكاميرا، فيها واحد نص نهار ديال المسيح. لا، ما دير صبعك، صبعك لا، صبعك عاد زعلكها. مسح بيديك التريكو. زيد مسح، زيد مسح، زيد مسح هاك. اسمك الله؟ عبد الغني. عبد الغني، فين ساكن؟ خيرات. هي. الله يكبر متزوج؟ بك. مطلق؟ لا لا، مطلق. ها هي، راه ممنوع تحيدي الصوت ملي تكوني طالعه. قول لي، شحال في عمرك؟ 35 سنة. اها، وش كدير في حياتك؟ خدام الصوندا. شنو هي الصوندا؟ ديال تحفر البير. هكاك، وانت مهتم بهاد السيده؟ ولا بغى الله، علاش لا. تفضل هضر معاها. السلام عليكم. سلام. إذا اختي لاباس عليك؟ الحمد لله. الله يكبر بك المرضية. انا عبد الغني، 35 سنة، مطلق. تشرفين. الله يكبر بك. من اين بلاصه؟ الصخيرات. سوليني، مرحبا. مطلق، عندك الولاد؟ اييه. ولكن انا ما عمري ما تزوجت وما ما عمري طلقت، يعني خص شي واحد يكون بحالي. هادشي اللي عطا الله هو هذا، معقول هو هذا، الصراحة هي هادي. عادي، انا قلت لك على الصراحه. واخا خويا، تنعاود نطلعوك ودير النداء ديالك. الله يحفظك، شكرا. مرحبا. ارانا شي ولد الناس ما يكونش فايت مزوج، ما بين 27 عام 35 عام. قولي لي، هذيك السيدة اللي حداك مرا ولا راجل؟ اختي اختها الصغيره. الصغيرة انا. صافي، مني هضرتي مزيان. لا، ما تبيناش، ما بغاش تبان، ما تبيناش، انت مبوكره في راسك. عز الدين، يلا، اللي عنده ما بين 27 35 طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم سيدي فقيه. دير كاميرا، هبط نتايا، دير في حالك، سير دير شي حاجة في حياتك. السلام عليكم. مسح كاميرا، مسح كاميرا ديالك. يا سيدي فقيه. ما ولا دير ادمي. صبعك ما ديروش على صبعك، عمرك ما دارتش، درتي دابا عكرتيها. ما عرفتش علاش كديروا صباعكم. تريكو مسح، انا مطبع عندك، مسح. oui سيدي الفقيه oui. فين كتمسح فين؟ ها الثقبه، هاي الثقبه، هاي الفوق، ها الثقبه، ها مسح الثقبه، ها هذيك الشنيوله. كاميرا. السلام عليكم. فين ساكن اخويا؟ ساكن في فرنسا. انت جزائري؟ oui. بغيتي جزائري؟ لا، باغي مغربية ولا تونسيه. ماشي مشكل اختي، هضر معاه. السلام عليكم اختي، ça va؟ إيه، راحت la connexion خلاص السي الفقيه. تحوش عن هي راه كيقول لك المثل، ملي كتبدا مكوزه كتسالي مكوزه. هادي ما عندكش فيها الخصاص، هادي انسان ما يشكش فيها بزاف. الحاجة ملي كتبدا مكوزه عاقلب عليها، راه ما غتقادش لك.